وقال تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أخواني في الله، سمعتم في الصباح في خطبة العيد حقيقة جميل عبادة الإسلام. ربنا سبحانه وتعالى يطلب مننا الصفة التقوى. إذا رأيتم في الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. والتقوى مطلوب من الحج. ماذا قال سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه حينما رجع من النحروان؟ وقف على باب المقابر وقال: يا أهل القبور، إنما أموالكم قد قسمت ودياركم قد سكنت وأزواجكم قد زوجت، هذا خبر منا، ماذا خبر منكم علينا؟ لما سمع أصحاب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب سألهم: يا أمير المؤمنين، كيف تكلم الموتى؟ هل يستطيعون أن يردون لكم ويجيبون لكم؟ ماذا قال أمير المؤمنين؟ والله لو وجد الفرصة هؤلاء الميتة، ربنا سبحانه وتعالى منح لهم الفرصة أن يردوني ويجيبوني، لكان ردهم وجوابهم: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. فالتقوى هي السلاح للمؤمن، تقوى هي النجاة للمؤمن، تقوى هي المفتاح للنجاة هذه الدنيا والفوز في القبر والمونسا في القبور والقوة على الصراط والمفتاح في دخول الجنة. ماذا قال سيدنا حسن البصري رحمه الله؟ أنا قرأت كثير وسمعت كثير عن التقوى، ولكن ما عرفت عن حقيقتها، فسألت أمير المؤمنين: يا أمير المؤمنين، صف لنا ما هي التقوى بعد أن نسمع منكم. أنا ما أحتاج أسأل إلى أي أحد منا. فقال علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وارض: الخوف الجليل والأمر بالتنزيل وقنو بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. نحن نستعيد لأي شيء بجميع السفرات من هذه البلاد إلى بلاد أخرى، من مكان إلى مكان أخرى، من مدينة إلى مدينة أخرى. ولكن هل فكرنا يا إخواني في الله يوم من الأيام نرتحل من هذه البلاد إلى بلاد القبر، من هذه الدنيا إلى الآخرة؟ وما هذه الحياة الدنيا؟ وما هذه الحياة الدنيا يا إخواني؟ وما هذه الحياة الدنيا؟ وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. أي علم ليس من الأوراق وليس من الكتب، أن العلم بالوعي، العلم بالقلوب، العلم بيقين وصلة مع الله عز وجل. ماذا قال أبا حازم من كبار العلماء من أولياء الكرام في زمان خليفة المنصور حين قارب موته؟ كان يتوحش من كبار أمير المؤمنين، من خلفاء المسلمين، من ملوك المسلمين في بلاد العالم الإسلامية. كان يتوحش في وقت موتهم.
وجاء أبا حازم لزيارتهم فسأل يا أبا حازم يا أبا حازم يا أبا حازم لماذا نحن نكره الموت؟ ملك يرتعش عن الموت، عن الفقر الموت. يا أبا حازم لماذا نحن نكره الموت؟ ماذا قال أبا حازم؟ تعمرتم دنياكم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. تعمرتم دنياكم، تخربتم آخرتكم، فتكرهون أن ترهون من العمران إلى الخراب. والله أما نحن تخربنا دنيانا، والله تأمرنا آخرتنا، فنحن نحب أن نرتحل من الخراب إلى الإمران. فإذا خربتم هذه الدنيا لأجل الله، إذا خربتم هذه الدنيا لأجل رسول الله، إذا خربتم هذه الدنيا للآخرة، ماذا قال رسولنا عظيمنا عليه السلام لعبد الله بن عمر؟ كن في الدنيا كأنك غريب، كن في الدنيا كأنك غريب أو آبر سبيل. لتخربنا هذه الدنيا لأجل الله، لأجل رسوله، لأجل دينه، لأجل آخرته. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. هذه البشرى من الله لمثل هؤلاء الكبار العلماء والأولياء متشوقين لزيارة الله. فهذه المزدة من الله، يأتون الملائكة ينزلون عليهم، ماذا يقول لهم؟ بالراحة، بالريفة، باللين، بالمحبة. يا أيتها النفس المطمئنة، يا أيتها النفس المطمئنة، يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية. ولكن ما هي الشرط الأولى؟ فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ربنا سبحانه وتعالى يرزقنا صفة العبادية، ربنا سبحانه وتعالى يرزقنا صفة التقوى والصبر. قد من الله علينا، قد من الله علينا، وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. بارك الله لنا في القرآن المجيد ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم بر رؤوف رحيم، فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاهم وعليه الطيبين الطاهرين النقيين. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا، وصلى الله عليه وسلم. قال تعالى في شان حبيبه آمرا ومخبرا تنزيلا وتكريما وتشريفا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا وسندنا ومولانا محمد وبارك وسلم. أرحم أمة أبو بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين ولي بن أبي طالب وجميع صحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وبنات رسول الله وأزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين عليهن أفضل الصلاة. الله في أصحابي لا تتخذهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم وحد صفوف المسلمين، اللهم وحد قلوب المسلمين، اللهم حرر المسجد الأقصى من يد السحائنة بجاه نبيك الكريم وبحق نبيك الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل
والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. أقم الصلاة يرحمكم الله.